Server Tourism. من اجواء المعيشة باسطنبول. هذا ترسام وكالة الشركة السياحية، هذا شعار الشركة. Server. Server Tourism. هذا رخصة الشركة السرور من وزارة السياحة. هذا يعتبر حراس الحرمين. حراس الحرمين؟ حرم، نعم، كان زمان في عهد العثمانيين. هذا كابة المشرفة مجسمة. ما شاء الله، ما شاء الله. مجسمة. استاذ فاتح هون ثروة لكم صراحة، شركته بتخليكم تروحوا تعملوا عمرة حج. بإذن الله. بإذن الله. القدس، وكمان دول البلقان، بوسطة والهرسك ودول البلقان. ما شاء الله، ما شاء الله. معنا إن شاء الله مع بعض. ان شاء الله. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. السلام عليكم. استاذ ياوس، يعني احنا موجودين في هذا المجال بقاله 24 سنة، ان شاء الله تحت خدمتكم باذن الله تعالى. كلهم خبراء يعني، وكلهم عندهم خبره ما شاء الله، شغالين من زمان يعني معنا. السلام عليكم. عليكم السلام. ممثل ترساب في منطقة الفاتح. ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها بالعربي. ما شاء الله، ما شاء الله. لا لا، عن جد اجوا لهون بترتاحوا. هيدي الشنطة اللي بتعطوها لكل معتمر؟ كله معتمر، نعم. اها كمان كل العرب. هيدا الانسان الشخص الوحيد يلي انا بوثق فيه لحتى تطلعوا تعملوا الحج والعمرة معه. طبعا التقديم بعده مفتوح لاخر شهر رمضان، صحيح؟ باذن الله تعالى. بمكتب الاستاذ فاتح هون بالفاتح، نحن ناطرينكم ان شاء الله لحتى تطلعوا الى الاراضي المقدسة وتدعوا لنا اهم شيء. قولوا بلال مش عم بفيدنا. Görüşürüz، bye bye. Bye bye، امان الله، مع السلامة. السلام عليكم، bye bye، bye bye.